فارمي اليازو، خلينا نشوف هيتصرف ازاي لوحده. كانت تحفة قوي يا بابا. شفت عملت ايه؟ انت شفتني؟ انت شفت انا عملت ايه؟ انت ولد ملوش حل خالص. ترى عزو نفت وصيح. اوه الرفقة ابو انديل وليل عهد. وليل عهد ابو انديل. انديل؟ جميل مدهش. يعني عملت حاجة كلكم بتحبوها. يا زو مدهش يا زو. اي الضحر ده زحلو. اوه فيش عزم الضنع زو.